Bonjour mes amis, j'espère que vous allez bien. كيف دايرين؟ هاني عندكم كيف دايرين مع هاد الأزمة هادي؟ J'espère أنكم تكونوا بخير. Pour aujourd'hui, je vais lancer une petite vidéo pour l'application sur une poésie ou bien je vais vous donner deux poèmes ou bien deux exemples. غادي نخدموا عليهم ان شاء الله. مي افون تو كنبغي نقول لكم ديروا سابوني لاشين، ضغطوا على الزر الاحمر اللي كاين تحت من لا فيديو، وما تنساوش ديروا لايك الفيديو الى عجبكم. ما تنساونيش بيان سور بلي كومونتير ديالكم و لو بارطاج بيان سور باش تعاونوني هكا باش يتلونساو لي فيديو ديالي كتر وكتر، باش هكا كتعطوني لو كوراج باش ندير دي فيديو اخرين. لحقاش لا فيديو الا ما كتشافش بزاف كتعطي داك لو ديزيسبوار باش انني ما كنتشجعش نحط لا دوطرو فيديو زعما في اقرب وقت كيكونوا هكا، ماشي بحال ملي كيكون لا فيديو كيتشاف وداكشي كيعطيك لو كوراج باش انك دير دوطرو فيديو. الوغ ما نكثرش عليكم ونبداو في لا فيديو. اوجوردي غنعطيكم جوج ديال لي زيكزامبل خديناهم دو اكستري من لا بويزي، وحده ديال شارل بودلير والاخرى ديال لا فونتين. الوغ هاد لي بويزي اش غنديروا ليهم ديجا في لا فيديو، ديجا في لي فيديو اللي حطيت في لا فيرسيفيكاسيون وديال لا بويزي اون جينيرال. حطيت في لا بروميي فيديو ان لا بويزي شنو هما لي تيب اكسيتيرا. دوزيام فيديو كانت بور لي برينسيپ ديال لا فيرسيفيكاسيون، لي ريغل، شفنا شنو هي لا ريم، شفنا لي تيب ديالها، شفنا لا كاليتي، لو جونر، شفنا لو متر، شفنا لو ديكونت سيلابيك، شفنا سي كوا ان سيلاب اون سيلاب باردون. الوغ هادشي كاملو اون فا مثلا غنخدمو عليه هنايا في هاد لي زيكزامبل. الوغ عندنا هنايا premier extrait ديال Charles Baudelaire. Bientôt nous plongerons dans les froides ténèbres. Adieu, vive clarté de nous était trop court. J'entends déjà tomber avec des chocs funèbres le bois retentissant sur le pavé des cours. Alors deuxième extrait, c'est pour ديال La Fontaine. Ami auprès le coq, je ne pouvais jamais apprendre une plus douce et meilleure nouvelle que celle de cette paix et se mit une double joie. Alors هاد les deux extraits اش غادي نديرو ليهم؟ اول حاجه غادي نديرو لو ديكونت سيلابيك، ومين غادي نديرو لو ديكونت سيلابيك غادي نشدو غادي نديرو يعني من خلال شاك فيغ غنشوفو شحال في هاد لو فيغ هذا شحال فيه من سيلاب، وغادي نحددو on va préciser le type du mètre. alors من بعد غنشوفو لا ريم، غادي نشوفو لا ريم ديال كل بويزي، وغادي نشوفو لا كاليتي ديالها، لا ديسبوزيسيون ديالها اي لو جونر ديالها. في لا فان ديال هاد لا فيديو جو في فو دوني دي ديفينيسيون سور لونجومبمون وديال لو روجي اي لو كونتر روجي. بقاو معايا ما تمشيو فين. الوغ فوالا هذا هو لو ديكونت سيلابيك نتوما كيف ما كتشوفوا. بالنسبه لهنايا ها ما مقطعنا هنا، يعني كل كونسون حداه واحد سميتو واحد لا فويال كنقطعو عنده نو بلونج غون دون لي فخوا تينيبر راه مفهومه. اديو فيف كلاغ هاد ار هاديك راه عاد من موراها جايه ديك سلاش من موراها ماشي من قبلها. de nous états trop courts j'entends déjà tomber avec des chocs funèbres le bois retentissant. هنايا ها عندنا دوبل كونسون. الوغ غادي نديرو هاد لو ديكونت، غنحيدو نفرقو هاد لي دو كونسون اللي كيكونوا بحال لي ميم sur le pavé des cours. alors premier vers عندنا 12 syllabes. alors غادي نسميوه الكسندرا، وعندنا كنلاحظوا بلي هاد لا بويم كامله اولا هاد لي فير كاملين فيهم 12 syllabes. alors كاملين عندهم الكسندرا. بالنسبه للريم غادي نقولوا عليها كروازي، بويسك عندنا هنايا تينيبر في الاخر كتسالي ب اس وهنايا ب اس، ولكن عندنا لا ستركتور بحال ا بي دونك عندنا كروازي. بالنسبه لا ريم واش بوفر ولا سوفيزونت ولا غيش. الوغ كنلاحظوا بلي عندنا هنايا تينيبر، يعني عندنا هنايا فينيبر، عندنا بوفر، عندنا واحد لو سون واحد اللي كيتعاود. هنا كور، هنايا كور كيتعاودوا لنا جوج ديال لي سون كنسميوها ديك اور، يعني كتعاود لنا ديك ديال اور، يعني عندنا لا ريم سوفيزونت.
بالنسبة le genre, est-ce que la rime est féminin ou bien masculin? Pour هنايا ها اللي كيساليو ب ES وهنا ES عندنا féminin. عاد تقولوا لي علاش؟ puisqu'il se termine par le E muet. واخا جات من مورا le S وجات في la fin du verbe يعني راه E muet. بالنسبة لهاد كور وهنايا كور هي masculin puisque ما كتنتهيش لينا بلو E muet. نتمنى تكونوا المهم تكونوا فهمتوا. بالنسبه لا كاليتي هي suffisante. بالنسبه ل suffisante وعندنا pauvre. بالنسبه لا ديسبوزيسيون croisée. بالنسبه لو جونغ عندنا féminin وعندنا masculin. Féminin pour le verbe numéro 1 ou 3 ou masculin pour le verbe 2 et 4. Pour la deuxième poésie عندنا ami repris ami repris le coq je ne pouvais jamais apprendre. عاوتاني هنايا عندنا دو بي غادي نقطعوا وسطهم وعندنا هنايا ديك اللي كنت قلت لكم في لا فيديو دغ ولا بخ ولا تخ المهم بحال هكذا كيكونوا كونسون بلس ار. عندنا دغ غادي نقسموا قبل منها اون بلو douce. غتقولوا لي علاش هنايا قسمتي وخليتي بلا هاد او اي سو كونت. وي اي سو كونت puisqu'il est à l'intérieur du verbe يعني كاينه لداخل غادي تحسب. et meilleure nouvelle que celle de cette paix et semer une double joie. Pour le premier vers عندنا 12 syllabes alors غادي نسميو Alexandra. ثاني عندنا 11 syllabes غادي نسميو endécasyllabe. troisième عندنا جوج ديال لي سيلاب غنسميو 10 سيلاب. والكاتريام غنسميو تيتراسيلاب عندنا 4 سيلاب في لو كاتريام فير. وعندنا لو ديرنيي عندنا فيه 8 ديال لي سيلاب غنسميو اوكتوسيلاب. بالنسبه لي بروميير فير هاد لي 4 فير غادي نشوفوا لا ريم اي امبراسي. علاش؟ عندنا جامي نوفيل سيل عاد بي دونك كانت لا ستركتور سويفون بحال بحال A, B, B, A. Donc, il y a embrassé. هذه la disposition. بالنسبة واش هي pauvre ولا suffisante ولا riche عندنا هنايا كيتعاود لا فويل واحد يعني A jamais A وهنايا P donc هنا pauvre. contre هاد الدوزيام ولا التروازيام عندنا L وهنايا L donc voyelle plus consonne ولا consonne plus voyelle كيف ما شفتوا في لا ريغل اللي كانت في لا فيديو قبل. مي كيكون consonne plus voyelle ولا voyelle plus consonne كيتعاودوا لينا ça veut dire elle est suffisante. بالنسبه لا كاليتي قلناها لا ديسبوزيسيون قلناها ولو جونغ. لو جونغ هنايا ما كيساليش لينا هاد اي و اي ما كيساليوش لينا بلو او مي alors ils sont masculins. بالنسبه لو دوزيام فير وعندنا لو تروازيام عندنا اي سو تيرمين بار لو او مي alors féminin. نتمنى تكونوا فهمتوا. دونك هادو هما لي كيسيون اللي كيتعطاونا في لي زيكزامان. لي كيسيون اللي كيتعطاونا في ليكزامان هو كيعطيوك ان اكستري ديال واحد لا بويزي. كيعطيوك في البروميير كيسيون كيقول لك مثلا ديفيزي لي بروميير فير مثلا كذا المهم كل واحد وكيفاش كيعطي السؤال على لو ديكونت سيلابيك. ابري كيقول لك ومن خلال هاد لو ديكونت سيلابيك دوني موا اعطيني لي تيب دو متر ولا دو فير ولا. Alors deuxième question كتكون pour la rime. Pour la rime يا اما pour la rime يا اما الا كانت تعطاتكم واحد لا بويزي كبيره ما ننساوش بلا راه قرينا حتى ستروف. يعني الا تعطاتكم واحد البويزي كتكون كبيره كيكونوا دي ستروف يعني كل ستروف كيكونوا فيه 4 فير 5 فير 3 فير ميم كل واحد وكيفاش. alors بالنسبه لي ستروف فالسؤال كيكون هكاك مباشر كومبيان دي ستروف مثلا اون. بالنسبه لا ريم كتعطيكم 3 كيسيون بور لا ريم. لا كيسيون نيميرو 1 بور لا كاليتي او بيان لا ديسبوزيسيون او بيان لو جونغ ديالها. الوغ هادشي اللي قرينا في لا ريم. ابري لو ديرنيي كيسيون كيكون بور لونجومبمون. لونجومبمون ولا لو روجي ولا لو كونتر روجي. الوغ هادو غادي نشرحهم لكم في واحد لو بيتيت اكستري غادي نشرح لكم ولا غادي نعطيكم دي زيكزامبل امتى كنقولوا هذا راه روجي لو روجي وامتى كنقولوا هذا لو كونتر روجي وامتى كنقولوا هذا لونجومبمون. بالنسبه لهذا فوالا بور فير لو سكرين لا بريزو. المهم هما لي تيب هما بالنسبه هنايا بالنسبه للمتر وهنايا لي كيسيون.
le décompte syllabique, le type du maître, la rime, la qualité ديالها, la disposition ديالها et le genre ديالها. Alors voilà moi les exemples. Quel exemple 1 ou 2 ou 3. شوفوا معايا في l'exemple 1. L'exemple 1, elle est de fort parfum pour que toute matière est preuse. اش كنلاحظوا بلا la phrase de premier vers كملات لينا في la deuxième vers. Donc الكمالة ديالها كاينه هنا. نكملوا. On dirait qu'il pénètre le verre. Voilà le souvenir environ qui voltige dans l'air troublé. عاوتاني كنلقاو بلا هاد لو فيغ هذا الكماله ديالو كاين هنايا. Les yeux se ferment, le vertige saisit l'âme vaincue et la pousse à deux mains. كنلاحظوا عاوتاني في هاد لو كاتريام فيغ بلا عندنا هاد لو سانكيام فيغ بدا لينا من لو كاتريام فيغ، يعني بدا لينا من هنايا. الوغ غتقولوا بلا كل حاله شنو كنسميوها. ابري نعطيكم لا ديفينيسيون دو شاكان. عندنا deuxième exemple. عندنا le loup par ce discours flatté s'approcha. هاد s'approcha راه كتنتمي لهاد لو فيغ هذا، لحقاش الا شفنا لا s'approcha علاش كترجع على لو لو. دونك هي appartient de premier verbe، يعني هادي الكماله ديالها هي هادي، ولكن ماشي الكماله ديالها هكا. مي هاد لو مو ولا هاد لو جروب دو مو اللي هو سو فورم ديال ان فيرب في الباسي سامبل كيرجع لينا على لو سوجي دو بروميير فيرب. troisième exemple. عندنا ان pauvre bûcheron tout couvert de ramée. هاد دو رامي عندنا الكماله ديال هاد لو فير كملوها لينا في دوزيام دو فير. المهم خاصكم تعرفوا لا ديفيرونس اونتر هادي وهادي. هادي كنكملوا فيها لو فير، يعني داكشي دو كتلقى مثلا هادي راه خاصها واحد الكلمه هي اللي كتكون في دوزيام فير. مي هادي نو، هادي بحال لو فير الاولاني كيكون جمله عاديه مي كيكون عندنا الكماله ديالها في الدوزيام فير، وهذاك لو مو ولا لو جروب دو مو كيكون باين لنا بلي كينتمي لنا لو بروميير فير. مي كنتمنى تكونوا فهمتوني. بالنسبه لهاد لو كا في لقينا بلا ان هاد لو سانكيام فير بدا لينا من لو كاتريام، هذه حاله وحده اخرى كل وحده غادي نشوفوا لا ديفينيسيون ديالها. بالنسبه لونجوبمون où on trouve une phrase commencée dans un vers et peut se prolonger dans le vers suivant. وهي هذه الحاله كنلقاو بلا ان لا phrase كتبدا لينا في واحد لو فير وكتكمل لينا في لو فير suivant. بالنسبه لو روجي un mot au groupe du mot placé au début d'un verbe et qui appartient à la phrase du vers précédent. يعني هي واحد الكلمه او جروب من الكلمات اللي كيكون لينا في البدايه ديال لو فير سويفون، ولكن كينتمي لينا لو فير اللي قبل منه اللي هي هاد الحاله هادي. ها هي لولو par ce discours flatté s'approcha هادي جروب دو مو اللي كينتمي لينا لو بروميير فير. هذا كنسميو لو روجي. لو كونتر روجي un mot au groupe du mot اللي كيكون placé en fin du vers. هو اللي كيبدا لينا لو فير من الاخر ديال ان اوتر فير باش يكمل لينا لو فير اللي كيجي من بعد اللي هي هاد الحاله هادي. ها هي عندنا لو فيرتيج ممكن نعرفوها راه كتكون باينه لينا في لو فير. عندنا فاصله او لا نقطه كتكون واحد الكلمه ومن بعد كنكملوا لو فير الاخر، هذه كنسميوها لو كونتر روجي. بالنسبه للحالات الاولانيين نحك هاد الاكسترا كيجمعهم ماشي كاملين تقريبا، مي هنا il est de fort parfum pour que toute matière est preuse. هاد toute matière شنو هو لو فيرب ديالها؟ هو اي preuse poreuse باردون. دونك هادي اش كنسميوها؟ هادي كنسميوها لونجومبمون. لا هي اللي هادي environ qui voltige dans l'air troublé. لونجوبمون. بالنسبه لهادي اللي كتبدا لينا في الاخر ديال ان فير باش تسالي لينا في لو فير الاخر كنسميها لو كونتر روجي. لو كونتر روجي كيكون باين وواضح لحقاش هو اللي كيكون لينا في لا فان دو فير. اما بالنسبه لونجوبمون وبالنسبه لو روجي كيكونوا في ديبي دو فير
suivant. مي شنو هو الفرق؟ هو ان لونجوفمون كيكون غير التتمه ديال لو فيغ الاولاني باردون، كيكون التتمه ديال لو فيغ الاولاني. مي لو روجي كيكون هذاك لو مو كيكون كينتمي لينا سوا فيغ سوا ادجيكتيف سوا كيكون كينتمي لينا لو فيغ بريسيدون. نتمنى تكون هاد لا فيديو عجبتكم وتستافدوا منها، وكنبغي نقول لكم باش تدعموني وباش هكا نحط دي فيديو كثيرين وباش يكون لو كوراج. كيف ما كتعرفوا راه الا ما كانش لو كوراج ما كيكونش عندك لونفي دو فير كيلكو شوز نيمبورط شوز كان. سي بور سا كنطلب منكم انكم تبارطاجيو هاد لي فيديو مع الاصدقاء ديالكم، مع فوترو كاماراد اللي محتاج لهاد لا فيديو هادي باش حتى هو يفهم بحالكم لو كور. وكنتمنى ديروا جيم لا فيديو وتشاركوني بلي لي كومونتير ديالكم. اي ميرسي بوكو. ان شاء الله لا فيديو بروشين نتلاقاو. ميرسي بوكو.